السلام خوتي خواتاتي ميماتي الغاليات حباباتي الزينات المنورات للحياة، كيف ما ديما نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة بحول الله. مرحبا بكم معايا في نهار جديد وفي فيديو جديد كيف العادة. خواتاتي اليوم جبت لكم واحد الفكرة ديال مشروع، فكرة رائعة وفكرة بثمن بسيط. يمكن لكم ديروا مشروع غير من البيت ديالكم، مشروع صغير تبداو من البيت ديالكم وتخدموه هكا. جبت لكم فكره ديال قفازات كيف ما كتعرفوا البرد هذا، والوليدات تبارك الله ما شاء الله وبنيات وداك الشيء كيبغوه، ماشي غير الوليدات والبنيات، راه كاينين حتى الاخوات هكا كيكونوا موظفات كيمشيو مع الصباح كيبغيو يخدموا، الناس مساكن هكا اللي خدامين. المهم اي وحده خدامه سواء موظفه سواء خدامه في اي حاجه، المهم كتبي تخرج هكا مع الصباح كيكون البرد. درت لكم هاد القفازات هادو بدون اصابع كيف ما كتشوفوا، ها هما مشروع ساهل وبسيط، ولكن المدخول ديالو تبارك الله ما شاء الله. فيه ارباح اللي هي زوينه. الانسان غير يتكل على الله ويقول بسم الله، وتجيبي واحد 5 دراهم ولا 10 دراهم ديال الخيط وتبداي المشروع ديالك. غتبداي تخدمي غير لراسك كما كنقول لكم، بداو براسكم. انا هادو كنت خدمتهم لراسي باش بديت، خدمت ليا وخدمت لولدي والحمد لله كان عليهم طلب كتير. هادشي اللي خلاني غابره عليكم هاد الايام هادي. ما كان حطيت معكم حتى شي فيديو، كان عليهم طلب كتير والحمد لله هاني باقا خدامه فيهم. وقلت علاش لا ما نشارك مع الاخوات ديالي هاد الفكره هادي ديال هاد المشروع. الناس اللي كيعرفوا الكروشي اللي كيخدموا الكروشي نوضوا تقعدوا ونوضوا خدموا على راسكم، وحتى اللي ما كيعرفوش يدخلوا ان شاء الله يتعلموا الطريقه ويتعلموا هذا. غادي تجيبي ابره وخيط وغتقولي بسم الله توكلت على الله وغتبداي معانا. بالنسبه هنا غنستعمل الخيط الاسود او الخيط الكحل على حساب كليانه اللي بغات من عندي. واحد السيده واحد الصديقه بغات اللون الاسود، فضلت هي اللون الاسود. كيف ما كتعرفوا راه اللون الابيض اصلا دغيا كيتوسخ، ماشي بحال الالوان اللي كتكون مغلوقه. المهم هي فضلت اللون الاسود اللي بغات. انا هذه العقده اللي كندير غادي نبدا معاكم. بسم الله على بركه الله توكلنا على الله وعلى الله يتوكل المؤمنون. غنبداو درنا سلسله وغنبداو غنديرو 16 سلسله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ها 16. دابا درنا 16 سلسله. غادي نزيد واحد السلسله وحده هي 17، وهذيك 17 ما غاديش نخدموا فيها، غنفوتوا 17، غنفوتوا الغرزه 17 وغنجيو 16 وغنديروا فيها غرزه ديال الحشو. وغادي نمشيو مع هاد الغرز كاملين غنديروا فيهم غرز ديال الحشو كيف ما كتشوفوا هانتوما. غادي نمشيو فيهم كاملين بغرزة الحشو. طريقة سهلة والفكرة سهلة، وخصكم غير تحيدوا عليكم العجز. عارفة دابا راه البرد وكلشي كيجي للمانطا، كلشي كيبغي غير المانطا. بنادم ما كيفيقش بكري وكيعاود يرجع ينعس. من وراء هذا من وراء الغدا كيعاود يتغدى ويعاود يرجع ينعس. حيدوا عليكم العجز، خدموا شي حاجه اللي تنفعكم، خدموا لروسكم. هذا بداية تاع مشروع تبداي ساهل وما كيطلبش منك راس مال كبير. كتجيبي كما قلت لك 5 دراهم اولا 10 دراهم ديال الصوف وهانتي خدامه على راسك. هادشي اللي كاين الاخوات، وهذه هي الوقيته ديال باش تخدموا الكروشي ديال الصوف. كما قلت لكم اخواتي غادي نمشيو معاه كامل بغرزه ديال الحشو. انا كنتقل ايدي على حساب الاخوات اللي يلاه بغاو يبداو، كنطق هذاك الشيء علاش كنتقل اليد ديالي. بالنسبه كما قلت لكم انا هاد الخدمه هاد الشيء عندي راح اقسم بالله الا غير هوايه. عزيز عليا الصنعه، عزيز عليا الصنعه التقليديه بجميع الانواع ديالها. داكشي علاش ملي كنشوف الحاجه كنتعلمها وكنخدمها.
غادي نجيو الغرزة الأخيرة حتى هي، وغادي نخدمو فيها حتى هي غرزة ديال الحشو. هانتوما غادي ندير سلسلة ياك، كما قلت لكم نديرو سلسلة وندورو الخدمة. بالنسبة لهاد العمود الاول او الغرزة الاولى غادي نهزو الغرزة كاملة. هانتوما نتمنى يكون واضح معاكم. هانتوما هنا غنهزو الغرزة كاملة وغنديرو غرزة الحشو. بالنسبة لباقي الغرز غادي نهزو الغرزة الخلفية، نهزو الغرزة الخلفية. هانتوما كنهزو الغرزة، دائما كنهزو الغرزة الخلفية من البداية حتى لاخر غرزة عندنا في هذا العمل. كيكون العمل باقي صغير شويه تيجيك بحال صعيب، تيجيوك داكشي صغير في يدك، خصوصا الا كانوا الاخوات اللي يلاه مبتدئات. هانتوما الغرزة الخلفية هي فاش كنخدمو. علاش غنخدمو في الغرزة الخلفية؟ باش الخدمة تجينا بحال هكا، شفتوا بحال الحاشية اللي كتكون في التريكو، ها هي باش كتيرة. هانتوما شفتوها باش التيره ملي نديرو لها هكا، التيره ملي نبغيو نلبسو القفازات كيتيراو. نتمنى نكون الخدمه واضحه، ما تكونش مضرقه، حيت كنسى وكنهبط يدي على هذا. كما قلت لكم غنخدمو دائما الغرزه الخلفيه. وراه بالنسبه للاخوات اللي بغاو يبيعوهم، راه تبارك الله راه فيهم الثمن، فيهم زعما المدخول. الله يجعل البركه. الانسان يكون غير قانوع، يقول بسم الله كما قلت لكم، توكلنا على الله ويخدم، وراه الحمد لله. الله يجعل شي بركه داك الشوي اللي دخلتي، اللهم كما كيقول المثل قليل مداوم ولا كثير مقطوع. اللهم تدخلوا هذاك شويه ديال المدخول، اولا ما تدخلوش كاع، تبقاو غير جالسين وكتسناو حتى هذا ما كتستافدوا من شي حاجه. اللهم خدموا على روسكم. دائما كنقولها لكم، كنقول لكم المشاريع، راه كاينين مشاريع عده من البيت ديالك، كاينين اعمال عده. حتى لما بغيتيش كاع ديري مشروع، بغيتي تخدمي غير لراسك، راه كتخدمي لراسك بلا ما ديري مشروع وتخدمي كاع للناس. هذه الا بغيتي تخدمي غير لراسك، راه عطا الله باش فين تعلمي وعطا الله فين هذا. هنا غنجيو للغرزه الاخيره غنهزوها كامله، ما غاديش نهزو غير الغرزه الخلفيه، لا غنهزو الغرزه كامله وغادي نديرو تاني سلسله وغادي ندورو العمل ديالنا. المهم غادي نخدم شويه ونرجع ان شاء الله باش نوريكم. وهنا اخواتي كيف ما كتشوفوا معايا، هانتوما شفتوه، هنا كنمشيو على نفس الطريقه كما قلت لكم. دائما كنمشيو الغرزه الخلفيه هي اللي كنخدموا بها حتى للنهايه. غادي نبقاو غاديين بهذه الطريقه هذه اللي حتى نوصلوا القياس اللي بغينا. قياس اذا كنا دايرينو البنيات الصغار نوصلوا القياس اللي بغينا، كنا درناه للكبار القياس اللي بغينا. هانتوما وبالنسبه لهذا الكروشي هذا ماشي يتعلموه غير ربات البيوت اولا، كاينين تبارك الله اللي كتلقاها موظفه وفي وقت الفراغ كتخدم الكروشي، وقت الفراغ ديالها كتخدم الكروشي هكا، كتخدم ليها ولوليداتها. علاش لا؟ ماشي ضروري انا نتعلم باش نبدا به مشروع ولا غير انا كنعطيه كفكره
السيدات ربات البيوت اللي كيكونوا جالسين هكا في الديور ديالهم باغيين مشروع، ما كيصيبوش يخرجوا يخدموا على برا، ما يصيبوش هذا. هذا فكرة المشروع. فكرة المشروع تبداي به. كما قلت لك 5 دراهم أو 10 دراهم ديال الخيط. هذا بالنسبة لي أنا. هنا مستعملة الخيط ديال العبار. كنجيب هكا هذا كوردون، ولكن هذا بغيتو لخدمة أخرى. أما هذا باش خدامة القفازات، هذا غير الخيط ديال العبار. وكنجيب اللون كل واحد وكيبقى ليه كل واحد كيبقى اللون اللي بغا. كل واحد عنده الاختيار في الألوان اللي بغا. انت ما كتفرضيش على شي حد شي حاجه، هما راه كيشوفي لهم الخيط اللون اللي بغاو وصافي هذا. ودائما الغرزه الاخيره كنهزها كامله. الغرزه الاخيره كنهزها كامله. بالنسبه للون الاسود كيكون صعيب شويه في الخدمه. هنا غنديروا غرزه اولا سلسله غرزه. علاش كنقول لكم غرزه؟ كتلف لي مع الراندا، حيت انا اصلا كنخدم الراندا، نخدمها هي. دابا حاليا نيت كنت كنخدم في واحد القفطان يلاه كملته. ايوا الحمد لله. وفي نفس الوقت انا كنقسم الخدمه ديالي غير باش تعرفوني. دابا انا نقدر بنهار نكون نخدم الراندا ياك، بالليل كنعيا حيت انا عندي مشكل ديال الظهر، مخصنيش نجلس بزاف. المهم ملي كنعيا كنتكا وكنشد الكروشي، يعني انني انا غتلقيني ديما يديا خدامين، ديما خصني شي حاجه نخدمها هكا. علاش؟ راه ملي كتولفوا الخدمه راه كتولوا صافي ما كتبقاش تقدروا تستغناو عليها. كتولي صافي واخا شتي. انا من الناس اللي ماشي بالضروره انني ندير هذا الشيء كمشروع، ولكن انا من الناس اللي مولوعين بالصنعه. عزيز عليا نخدم يديا، عزيز عليا هكا المهم اي حاجه نقدر ندخل نشوف شي حاجه اما في اليوتيوب، اما في بانتيريس. غير شي فكره كتبان لي في بانتيريس كندخل كندير بحالهم، كندير بحال ديك الفكره. هادشي اللي عزيز عليا. المهم انا كنقسم وقتي. وقت الشغل راه وقت الشغل يدلي، الوقيته اللي كنجي كنخدم كنخدم راندا حتى كنعيا كيدورني الظهر ديالي. صافي كنجي كنتكا والوقيته اللي كتلقاوني تكيت عرفوا راني هذيك الساعه شاده الكروشي وتلقيني كنخدم الكروشي. المهم انني نحرك يديا، منها رياضه ومنها دايراه كمشروع. هادشي اللي كاين اخواتي. المهم حنا غادي نمشيو بهذه الطريقه حتى للنهايه، حتى القياس هذا. في نفس الوقت غادي ندير، حيت كاين اللي كتكون عنده هاد البلاصه هنا، كاين اللي كيكون عنده رقيقه، وكاين اللي كتكون عنده هكا غليظه. هنا المعصم كيكون عنده غليظ. هانتوما هنا المعصم كاين اللي كيكون غليظ. المهم انا كنخدم تنعبر هكا، اولا كنشوف العبار اللي غادي هذا. صافي كنخدم بالنسبه لهذا سميتو وكنكمل الخدمه. المهم انا غادي نتلاقى معكم في فيديو اخر ان شاء الله، اللي غادي نكمل فيه هذه كامله، هاد الصنطه كامله. وغادي نبداو على بركه الله، غنبداو نديروا هاد الغرزه ديال المروحه. هادشي اللي كاين. والمهم اخواتي نتلاقى معكم في فيديو اخر ان شاء الله بحول الله، والى اللقاء.